بانكيك هو وجد كيف كتشوفوا. هذا هو التزيين النهائي اللي درت ليه. نتوما عندكم الاختيار كيف ما بغيتو تزينوه غتزينوه. السلام عليكم. ان شاء الله غنخدموا اليوم بانكيك. نقول لكم المقادير ونفس الوقت غادا نخدم باش ما نطولش عليكم الفيديو. عندي هنا 3 ديال البيضات، ندير معها كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال العنبه، غندير 2 فاني، ندير قبيصه ديال الملح، وغادا نطربها بالطراب. غنضيف نص كاس ديال الزيت ونخلط. عندي هنا نص لتر ديال الحليب وغادا نخلط. من بعد غادا نضيف 4 ديال الكيسان ديال الدقيق و3 ديال الخمارات. انا الدقيق هنا عندي راه مغربن. كتشوفوا غادا نخليه يرتاح واحد 20 دقيقه ونرجع من بعد. هاد الوصفه ديال الصديقه ديالي احلام كنشكرها عليها. انا راني درت ليه هذا كاوبيل.
بانكيك هو وجد كيف كتشوفوا. هذا هو التزيين النهائي اللي درت ليه. نتوما عندكم الاختيار كيف ما بغيتو تزينوه غتزينوه. درتو هنا طبقات، هنا ما درتش ليه كامل، يعني درت ليه غير خطيطات بالصوص كراميل وبالشكلاط ذوبته. هذا هو لاصوص كراميل كيجي زوين، جربوه. انا راني منزلاه في القناه، غنحط لكم الرابط ديالو ان شاء الله. بالصحه والراحه.